بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعات الوفيات. فيديو تاع اليوم بسيط جدا، فيه وصفات جد بسيطة تسلك الوحلة. كي تكوني خارجة وما رجعتيش بكري وراح عليك الحال على العشاء او الغداء، ولا كنتي مشغولة في الشغل البيت وما عندكش الوقت باش تحضري وجبة العشاء او الغداء. نبداو على بركة الله. اول حاجة شمخت قليل من كسره الرخسيس، بصح كي كنت زربانه نسيت ما درت لهاش خميره الخبز، درت لها غير الخميره الكيميائية، بصح جات ما شاء الله كي الكاطو. وهنايا راني نغلي في البطاطا والبيض في الماء والملح. من بعد في نفس الوقت شويت الفلفل والطماطيش في الطابونه، راح نقشرهم وراح نديرهم في المقله، ندير لهم قليل من الملح والزيت ونخليهم يطيبوا 8 ولا 10 دقائق. وكي يطيبوا ندير لهم قليل من زيت الزيتون ونخليكم مع الصور ونتلاقاو في طبق تقديم. هاوليك الاطباق تاعنا السهلة والسريعه واجدين. الفلفل الحار قطعته وحده، درت له قليل من زيت الزيتون، والكسرة شوفوا كيفاش جات، رغم اني نسيت الخميره بصح جات تفتت كي الكاطو. نتمنى فيديو تاع اليوم عجبكم، ولا عجبكم ديروا j'aime، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى فيديو اخر ان شاء الله.